كل متابعين قناة فن بيع الأجهزة برحب بيكم من جديد، وأهلا بيكم معايا مع وحش LG الغسالة التوين ووش الجديدة. اغسل غسلتين في آن واحد. ازاي؟ هشرح لكم ازاي نقدر نغسل في الغسالة دي حاجات كتير جدا، لأن حجمها كبير 24.5 كيلو بحلة مايلة بزاوية 45 درجة، وممكن نجفف فيها ملابس لحد 12 كيلو تجفيف. وممكن نغسل تحت في الغسالة اللي تحت دي، تعتبر غسالة فوق اوتوماتيك اضافية غير الغسالة الكبيرة دي. كل ده باختراع رهيب وبينظر جمالي جدا زي ما انتم شايفين من LG. وهبدأ اشرح لكم بالتفصيل امكانيات الغسالة الجميلة دي. اولا الغسالة دي رغم كل الحجم ده الا ان هي بتختصر وقت الغسيل في ال 24 كيلو اللي فوق دول الى 45 دقيقة. ازاي؟ ببراءة اختراع من LG بخاصية اسمها التربو ووش. بتشتغل بايه؟ انه الغسالة بتختصر مدة الشطف بتاعتها الى اقل وقت ممكن، وبتقلل من عدد الشطفات بزيادة رشاشات مية موجودة في الحلة، فبالتالي هتقلل الوقت اللي احنا بنستخدمه في دورة الغسيل، وهتوصله لحد 45 درجة، وهتديني الغسيل نظيف جدا. ولو احنا حابين ان احنا نغسل ونستخدم الغسالة اللي تحت في غلية بتوصل لدرجة حرارة 90، اذا الغسالة فوق وتحت خصائصها ممتازة، بتديني كل الخصائص اللي انا بحتاجها في الغسالة الفول اوتوماتيك. طبعا احنا ممكن نغسل انواع الملابس بدل ما بنستنى نعمل دورة غسيل مثلا للأبيض والغلية في الغسالة الطبيعية الفرونت العادية الغسالة الأوتوماتيك، وبعد كده أفرز الألوان وأعمل لها دورة تانية، وبعد كده أحط هدوم الأطفال وأعمل لها دورة تالتة. أنا كده استهلكت كل اليوم للغسيل. مع الغسالة العبقرية دي حضرتك ممكن تحط الغسيل فوق وتحت. فوق مثلا ابيض، تحت ملابس اطفال ممكن نحط الحاجات اللي الحراير او الخايفين على نسيجها وكمياتها قليله او هدوم خروج نحطها تحت في دوره سريعه. هتديني اختصار رهيب للوقت، وطبعا عمليه. وزي ما انتم شايفين حجم الباب بتاعها كبير جدا، يساعد ان احنا ندخل ونطلع الملابس بارتياح شديد حتى لو كانت احجامها كبيره زي البطانيه. وكمان فيها ميزة خاصية ان هي مرتفعة كفول اوتوماتيك من فوق، بتسمح لي ان انا ما وطيش جامد او اتعب ظهري عشان احط الغسيل. الحلة بتاعتها ستانلس زي ما انتم شايفين، مفصلات الباب متينة جدا، حجم الباب متين ورائع، وشكله رائع كديكور. منظر الغسالة تحفة فنية فعلا من LG. زائد ان هي عملت الدرج بتاع المسحوق زي ما انتم شايفين، بنسحب الستارة اللي فوق دي يفتح لنا درج المسحوق عشان نحط المسحوق والمنعم والحاجات بتاعتنا من فوق. والغسالة اللي تحت دي غسالة فوق اوتوماتيك نستغلها استغلال رائع كعامل مساعد للحجم اللي فوق ده. لو احنا مش عايزين نغسل كميات كبيرة، عندنا غسيل كميته بسيطة، بتساع على حسب الكمية اللي احنا هنحطها. اهم حاجة واحنا بنحط في الفوق اوتوماتيك دي نراعي ان احنا ما نملهاش بغسيل اكبر من كميتها، بحيث ان هو يكون مرتفع عن الفتحة اللي انتوا شايفينها دي، ما تعديهاش الغسيل علشان ما يتلفش النسيج بتاع الغسيل وما نبوظش الغسالة. طبعا الغسالة دي فيها موتور انفرتر بشغال بخاصية الدايركت درايف فوق وتحت، يعني هتوفر لنا في الكهرباء وهتدينا افضل اداء، هتقلل كمان في استهلاك الكهرباء. بالنسبة للغسالة الفوق اوتوماتيك اللي تحت، احنا هنحط لها المسحوق، ملهاش درج مسحوق. زي ما انتوا شايفين بنكب المسحوق بكمية صغيرة جدا زي ما انتوا شايفينها كده، على قد الكمية دي من الغسيل، وبنظبط الدورة بتاعتها السريعة وبنقفل. هتشتغل الدورة بتاعتها، ولما تيجي على مرحلة بعد ما تخلص مرحلة الغسيل زي ما انتوا شايفين كده لمدة ساعة مثلا و15 دقيقة البرنامج الاعتيادي بتاعها ده، وبعد ما نوصل لمرحلة نيجي على مرحلة الشطف، ممكن بتدينا الارم، بنعمل ان احنا هنحط منعم، افتح واضيف المنعم. اذا انا هحط لها المسحوق، هحط لها المنعم لما يجي وقته ودوره، لو انا حابب هفتح واحط. طبعا فيها خاصية الاد ووش فوق وتحت، يعني انا في اي وقت اثناء مراحل الغسيل، اهم حاجة انتبهوا في مرحلة الغسيل، هضغط اد هتقف الغسالة وهتديني انذار لفتح الباب، وهضيف اللي انا عايزه وارجع اكمل الدورة تاني.
ده منظرنا هو احنا بنحط المنعم، شايفين ازاي؟ بفتح اكب المنعم واقفل تاني عند مرحلة الشطف زي ما انتوا باقي شايفين. باقي 14 دقيقة كان في البرنامج بتاع الغسيل اللي كنت ظابطه تحت. طبعا اول ما بقفل الباب بيتعمل لوك زي ما انتوا شايفين كده النور الاحمر ده. وفي خاصية كمان ان انا اعمل لوك للاطفال، لان ممكن الاطفال يلعبوا في الدرج اللي تحت ده ويحاولوا يفتحوا اثناء التشغيل او يحاولوا يضيفوا حاجات في البرنامج او يضغطوا على الزراير. بكبسة لمدة 3 ثواني هتشتغل. وده فيديو اوريكم المنظر فعلي للغسالة عشان تشوفوها بشكل فيديو على الطبيعة. ده كده الغسالة الفوق اوتوماتيك اللي تحت، شايفين الدرج بتاعها. على فكرة الدرج بتضغط عليه بيتفتح في لوك كده اوتوماتيك، رائع جدا. دي لوحة البرامج بتاعتها، فيها خاصية السمارت دياجنوزس بتاعت كشف الاعطال للغسالة الصغيرة اللي تحت وللغسالة الكبيرة اللي فوق. الشكل زي ما انتوا شايفين زجاجي كده للباب اسود رائع جدا. فيها خاصية التربو ووش، فيها خاصية الستيم البخار بنوعين علشان الناس اللي عايزة التعقيم لملابسها وعايزة تعقيم للحلة، عايزة تعقيم وتنظيف. كل حاجة موجودة في الغسالة دي هتلاقيها متاحة. ده كده المنظر بتاع الدرج بتاع المسحوق لما نفتحه، شكله جميل وابتكاره بالحقيقة أول مرة أحس بالرقي ده في ديزاين غسالة. الحلة بتاعتها مايلة بزاوية 45 درجة علشان فكرة الاد ووش ان احنا نضيف غسيل وهي شغالة. الرشاشات بتاعت المية موجودة في الحتت اللي في الجناب في الحلة دي عشان نعمل خاصية التوربو ووش ونقلل في فترة الاستخدام للدورة وتديني أسرع وقت ممكن. طبعا سعرها 32990 جنيه مصري. هكلمكم كمان عن خاصية السمارت ثانك يو الموجودة في الغسالة دي، وهي عن طريق الواي فاي بتوصيل الغسالة بشبكة الواي فاي الموجودة في المنزل. من الموبايل بقدر اتحكم فيها بالابليكيشن ان انا اظبط البرامج او اعرف كل دورة الغسيل وصلت لحد فين والغسالة محتاجة ايه. زي ما انتوا شايفين كده ده شكل البرنامج، شاشة الستاند باي بتاعته. وطريقة استخدامه ان انا بعد ما بضغط على زر الواي فاي في الغسالة وبظبط السيتنج بتاعة الواي فاي بتاعة البيت الشبكة الموجودة، بفتح الابليكيشن على الموبايل وبعمل كونكت ما بين الغسالة وما بين الموبايل، وبتظهر لي علامة الواي فاي بتشتغل كده زي ما انتوا شايفينها منورة. خاصية الريموت وعلامة الواي فاي الاتنين دول بيشتغلوا، وبظبط الغسالة وبعد كده بخش على الابليكيشن وبظبط الدورة بتاعة الغسيل زي ما انتوا شايفين كده لمدة ساعة و13 دقيقة. طول ما الدورة شغالة انا متابعها عن طريق الموبايل. ولو الغسالة محتاجة مرحلة شطف، محتاجة غسيل، محتاجة اي حاجة، المية ضعفت، هتدي ايرور، كل ده هيبان معايا اثناء التشغيل. وخاصية السمارت دايجنوزس بتاعة كشف الأعطال طبعا للغسالة الكبيرة والصغيرة الاتنين. عن طريق الخاصية دي ممكن لو لا قدر الله حصل عطل أبعته لمركز الخدمة بمنتهى السهولة. وبكل المميزات دي LG عطتنا فكرة رائعة جدا للناس اللي عندها هدوم أطفال مثلا خايفين عليها وعايزين يشتروا لهم غسالة تانية علشان ما يختلطوش ببقية غسيل البيت. وبدل ما ناخد حيز كبير لغسالة تانية في البيت بنقدر نستخدم الغسالة الصغيرة اللي تحت دي للاستخدام ده، وبكده نبقى وفرنا مساحة كبيرة وجبنا غسالة شكلها تحفة رائعة وإمكانياتها مميزة فعلا. اتمنى ان يكون الفيديو نال اعجابكم، واللي اول مرة يشاهد الفيديو او يشاهد القناة ان هو يشترك فيها ويعمل لايك للفيديو ويشير لكل اصحابه. واي حد عنده اي سؤال او استفسار او طلب يكتبه لنا في التعليق.